السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا يعني واحد الأونديلور بانو سولار. يعني هنا يخرج 220 فولت مع هاد التير ستار. هاد سميتها فيه هنايا الأ الان والأ اللي هي الأ هي الفاز والان هي النوتر، وفيه هنا كومن ال كومن ان. هنا سبير بالاحمر، وهنا سبير يعني ديال النوتر ديال الفاز وديال النوتر. عندنا هنا هاد لي فويون هادو 220 فولت. دابا هنا جبنا نجيبو مثلا هذا ديال الطاقه الشمسيه او لونديلور، غيجي فاز غيدخل هنايا هاد ديجنكتور 220 فولت، والنوتر غيدخل هاد ديجنكتور. ومن هنا فاز غيدخل الأ، والنوتر غيدخل الان. النوتر غيخرج من هنا غيمشي لبريز دو كورون، يعني بريز دو كورون 220 فولت، وغيجي غيمشي لهاد البلاصة هادي اللي هي بلاصة الان. والفاز غيجي من هنا غيجي لبريز دو كورون، ويخرج من هنا ويجي البلاصة ديال الفاز لتحت. والخيط الاخر غيجي فاز من هنايا ديال الدار، وفاز ونوتر هنايا. فاز غيجي هنايا ونوتر غيجي هنايا. دخل ديجنكتور، الفاز غيدخل هنايا والنوتر غيدخل هنا. ومن هنا النوتر غيجي البريز دو كورون وغيجي لهنايا مع هاد النوتر اللي دخل هنايا. والفاز غيجي من هنا، الديجنكتور غيخرج وغيمشي للأ، وغيجي غيمشي للبريز دو كورون وغيمشي هاد النوتر هنايا. ومن غيجي الفاز هنا، ومن هنا غيخرج وغيمشي لهاد الفاز هذا اللي جاي من الاونديلور بحال الشكل ديال النوتر. النوتر تا هو غيدخل من هنا وغيخرج من هنا، وغيجي بريز دو كورون غيدخل من هنايا اللي جاي مع النوتر هذا اللي جاي من الاونديلور، شتيه. والفاز اللي داخل من هنا غيخرج من هنا البلاصه هادي ا، ومن هنا غيدخل لهنايا ويخرج من هنا او من هنايا مع هادي، وهاد الاونديلور غيتلاقى بوياه. من هنا الروتور الاول ديال البوله غيجي هنايا ديال الانديكاتور غرين، والروتور الثاني ديال البوله غيجي لهاد البلاصه هادي ديال الفاز. هما دابا وهنايا هاد البوله هادي غنخشيها في البريز بحال هكا، فاز ونوتر. لامب 220 فولت غتمشي بريز دو كورون، فاز والنوتر. هما دابا يعني الدور ديال هاد اوتو. هنا اوتو هي اوتوماتيكي، درتي ليها اوتوماتيكي. وهنا مانيال فيه هنا ان او سميتها. هنا دايريكشن هي الاتجاه. فهما دابا يعني ها هو اس سي اي او اس 400 فولت 50 هرتز 63 امبير. المعلومات ديالو شتي 63 امبير جي بي تي 1404/8. شتي هادو المعلومات ديالو. هما دابا قلنا الفاز غيجي من هنايا غيدخل لهاد الديجنكتور، من هنا غيخرج وغيدخل الأ. النوتر غيدخل من هنا وغيجي لهنايا، ومن هنا غيمشي للبولات لي لونب بجوج. والروتور الاول ديال البوله غيجي وغيمشي لهاد البلاصه هادي ا، ومن هنا الفاز غيخرج غيمشي للبريز. شتيها غيمشي للبريز الاول وغيمشي لهنايا. الروتور ديال البوله غيجي من هنا عاوتاني غيعطي لهنا، ومن هنا هاد الفاز هذا مع ديال الاونديلور يعني مشى انت بيناتهم. النوتر غيعطي البولات بجوج ويخرج من هنايا غيعطي البريز دو كورون، وغيجي من هنا مع هاد الفاز هذا هنا مع ان مع ديال الاونديلور.
الروتور الاولاني غيجي لهنا، والروتور الثاني ديال لا لومب غيجي هنا، والنوتر غيجي نوتر غيعطيهم بجوج لومب انديكاتور. وهنا الفالفولا فيها فازو نوتر غتخشى في البريز هنا، وهنا لاطير ديال البريز، ها هو لاطير ديال البريز كوما دابا. هنا اش قالك عاوتاني هنا l'onduleur solaire permet de convertir une tension continue de batterie 12 volts 24 volts 48 volts en tension alternative 220 volts 240 volts. يعني هاد الاونديلور الا كان كونفيرتيسور يدخل لك مثلا 12 فولت 24 فولت 140 ويخرج لك 220 فولت. فهمتي ما فهمتيش؟ وكاين بانوسونيل اللي كيخرج 300 كيكون فيه 380 فولت وتقدر تردو حتى 220 فولت. دونك هذا هو كيفاش كنديرو هذا، يعني هاد سويتش كار كيتسمى، هذا سويتش كار. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دائما انتم بخير. هذا الضوء ديال الدار، ضوء هوم، وهذا سولار. السلام عليكم ورحمه الله. بحال دابا تقطع الضوء هنايا، كالضوء هذا كان اوتوماتيك غيدور بوحدو، كان المانيير كدورو انت كيولي الضوء هنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Bonjour mes amis, excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci et j'étais beaucoup occupé. Merci pour la poursuite de mes vidéos et merci beaucoup pour vous tous. السلام عليكم أصدقائي، عذرا على التأخير لأنني كنت مشغولا في هذا الشهر وكان عندي الكثير من الأشغال. شكرا على المتابعة وشكرا على مشاهدة فيديوهاتي. Hola mis amigos, mis amigas, perdona el retraso, es que me tengo mucho trabajo este mes y estoy equipado. Muchas gracias por seguir y gracias por ver los videos. Hello my friends, excuse me for delay because I have a lot of work in this month and I am very busy. Thank you very much for following and thanks for watching the videos.